العرش وكان عرشه على الماء ثم استوى عليه سبحانه. وخلق القلم وقال له اكتب، فجرى القلم يكتب ما هو كائن إلى يوم القيامة. خلق الله 7 سماوات وأوحى في كل سماء ما تحتاج إليه، ثم ملئت حرسا شديدا وشهبا، وزينت بمصابيح وحفظت. وخلق الله أرضا فسيحة ممتدة ممهدة، وجعل فيها الجبال رواسي وبارك فيها وقدر فيها أقواتها وجعلها ممهدة يمشون في مناكبها ويأكلون من رزق الله تعالى. خلق الله الملائكة من نور بأعداد عظيمة، حتى إنه ما في السماء موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله، يأتمرون بأوامره النافذة سبحانه. وخلق الله الجن من نار، خلقوا قبل آدم، منهم الصالحون ومنهم دون ذلك، ومنهم إبليس الذي أبى السجود واستكبر عن طاعة ربه فطرد من رحمته. ثم قبض ربنا قبضة من جميع الأرض، وخلق منها آدم ثم تناسل منه بقية الخلق. جاء بنو آدم من سلالة من طين مبتدأها نطفة من ماء مهين، ثم تكون علقة فمضغة فعظاما، ثم تكسى لحما، فتبارك الله أحسن الخالقين. خلق الله الجن والإنس لغاية عظيمة، وهي أن يعبدوه وحده ولا يشركوا به شيئا. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ونفخ فيه من روحه، أمر ملائكته بأن يسجدوا تكريما له، فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس لم يكن من الساجدين، فطرد من رحمة الله ومن الجنة. أسكن الله آدم وزوجه الجنة يأكلان منها رغدا حيث شاءا عدا شجرة واحدة، فأكلا منها ووقعا في معصية ربهما. قلنا اهبطوا منها جميعا. وفي عهد آدم وبعده استمر الناس في عبادة الله لأجيال متعاقبة. كانوا يعبدون الله وحده ولا يشركون به شيئا. ولما بدأ الشرك في بني آدم أرسل الله تعالى نوحا عليه الصلاة والسلام. وما هي قصة نوح عليه الصلاة والسلام؟ نشاهد ذلك هنا في هذه الشاشة. أكثر من 10 قرون بين آدم ونوح عليهما السلام استمر الخير، فلما ماتوا وسوس الشيطان إلى أقوامهم باتخاذ أصنام لهم، ثم زين الشيطان لمن بعدهم عبادهم إلى عبادة الله وحده، ومكث يدعوهم عليه السلام زمنا طويلا لكنهم أعرضوا. فأمر الله نوحا عليه السلام ببناء سفينة كبيرة قائلا له: واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. وكان كلما مر عليه جماعة من قومه سخروا منه،
حينما اكتمل بناء السفينة أمر الله نبيه نوحا عليه السلام بأن يجمع زوجين اثنين من كل المخلوقات وأن يصعد بهم وبمن معه من المؤمنين إلى السفينة. فأمر الله السماء ففتحت أبوابها بماء منهمر وفجرت الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. أغرق المكذبون من قوم نوح وأمر الله الأرض بأن تبلع ماءها والسماء بأن تتوقف عن المطر فانحصر الماء. واستوت سفينة المؤمنين على الجبل الجودي بسلام وحلت البركات على المؤمنين. ثم تتابعت النبوات تعاقبت الأمم بعد نوح عليه السلام، وكانوا كلما ظهر الشرك أرسل الله رسله حتى دب الشرك من جديد وانتشرت عبادة الكواكب والأوثان. فاصطفى الله من بين رسله إبراهيم عليه السلام، فبدأ بدعوة أبيه وقومه باللين والحجة العقلية. وقف إبراهيم أمام أصنام قومه ونادى فيهم قائلا: ألا تأكلون؟ فلم يجيبوه، فصاح فيهم قائلا: ما لكم لا تنطقون؟ وانهال عليها ضربا حتى حطمها جميعا وترك الصنم الأكبر. غضب قوم إبراهيم غضبا شديدا وأعدوا لإبراهيم محرقة كبيرة وألقوه فيها، لكن الله نجاه وأمر النار بأن تكون عليه بردا وسلاما. وعلى الرغم من تلك المعجزة البينة استمروا في تكذيبه، فهاجر إلى الشام طلبا لرضا الله، ثم جال في الأرض حتى أخذ زوجه هاجر ووليده الصغير إلى واد غير ذي زرع. دعا إبراهيم ربه فاستجاب له وتكفل بزوجه وولده، فتدفق نبع ماء زمزم من تحت قدمي إسماعيل ورزقهما من الطيبات. وأمر الله إبراهيم وولده إسماعيل ببناء البيت الحرام. مع مرور الوقت أصبح الوادي عامرا بالحياة وتحققت دعوة إبراهيم عليه السلام واستمرت قصة الخلق. ومن هؤلاء المشهورين كلم الله موسى عليه الصلاة والسلام قال شاهد قصته فنتعرف على أخباره مع فرعون. اجلس. بعد إبراهيم تتابعت النبوة في بنيه إلى أن نشأت في ذريته طائفة من بني إسرائيل بمصر. كان الفرعون الذي يحكم الناس آنذاك يذبح الأبناء ويستبقي النساء. فأوحى الله إلى أم موسى أن تلقي وليدها في النهر فالتقطه آل فرعون. كبر موسى وخرج من مصر إلى مدين. بعد بضع سنين عاد موسى مع أهله، وفي طريق عودته رأى نارا، فلما اقترب منها كلمه الله: يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وأمره بالذهاب لدعوة فرعون. ذهب موسى وأخوه هارون إليه ودعواه باللين. ثم أراه موسى الآية الكبرى إذ تحولت عصاه إلى ثعبان مبين. فلم يكن من فرعون إلا أن اتهم موسى بالسحر، وجاء بأمهر السحرة لمواجهة موسى أمام أعين الناس. فلما ألقى السحرة حبالهم وعصيهم استرهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. ولما ألقى موسى عصاه إذا بها تتحول إلى ثعبان مبين يلقف ما ألقوه بقدرة الله. فألقي السحرة ساجدين لله رب العالمين. استمر آل فرعون في تكذيب موسى ومن معه من المؤمنين.
أمر الله موسى بأن يخرج ببني إسرائيل ليلا من مصر، فتبعهم فرعون وجنوده. ولما بلغ موسى البحر أوحى الله إليه أن اضرب بعصاك البحر، فانشطر. ومر موسى ومن معه من بني إسرائيل واجتازوا البحر، وأتبعهم فرعون وجنده مغترين. فأمر الله البحر بأن ينطبق عليهم، وأدرك فرعون وقومه الغرق وهلكوا جميعا. وتعاقب الانبياء على موسى عليه الصلاه والسلام، فارسل الله تعالى هؤلاء الرسل الذين وتكون وقفتنا القادمه مع خير الانام ومسك الختام نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، فنشاهد قصته هنا ايضا. وهذا مجسم لغار الحياه الذي كان استيقظ الدراسه هنا. نشد رحالنا إلى مكة التي دانت بدين التوحيد قرونا، حتى تسلل الشرك لأهلها، إلى أن ولد النبي الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم، وسطع من مكة نور أضاء الدنيا. نشأ صلى الله عليه وسلم يتيما، وكفله جده ثم عمه، واشتغل برعي الأغنام ثم التجارة، واشتهر بالصدق والأمانة، ولم يسجد لصنم قط. اصطفى الله محمدا صلى الله عليه وسلم، فحين كان في خلوته بغار حراء أوحى إليه قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم دعوته بأهل بيته، ولما جهر بالدعوة في قريش كذبوه واتهموه بالباطل وآذوه، وحاولوا استمالته بالمال والمنصب. مكث صلى الله عليه وسلم يبلغ رسالته لقوافل الحج القادمة لمكة، وبعد أكثر من عقد من بعثته انشرح صدر جماعة من يثرب فدخلوا في الإسلام. ازداد كيد قريش وآذاها لمحمد صلى الله عليه وسلم وصحبه رضي الله عنهم، فأذن الله لهم بالهجرة من مكة إلى المدينة. وخرج صلى الله عليه وسلم برفقة صاحبه أبي بكر رضي الله عنه في رحلة شاقة محفوفة بالمخاطر، حتى وصلوا المدينة فاستقبله الأنصار بحفاوة. كان أول ما بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة تأسيس المسجد، فبنى مسجد قباء، ثم أمر ببناء المسجد النبوي، ثم كانت المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. بدأ صلى الله عليه وسلم عهدا جديدا لنشر دعوته في جزيرة العرب. لكن كفار مكة كانوا له بالمرصاد، فدخلوا معه في عدة حروب فنصره الله عليهم. بدأ صلى الله عليه وسلم إرسال البعثات والوفود لملوك الروم واليمن وبلاد فارس يدعوهم للإسلام. فتحت مكة فصارت في أيدي المسلمين بلا قتال، وتكرم النبي صلى الله عليه وسلم فعفى عن أهلها. وبعد الفتح توالى دخول القبائل العربية في دين الله أفواجا. أدى النبي صلى الله عليه وسلم الأمانة وبلغ رسالة ربه، وظهر كمال خلقه، فكان رحمة للعالمين. رحل النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه قبل رحيله بلغ ما أوحي إليه من ربه،
قرآنا غضا طريا بين أيدينا، كما ترك إرثا عظيما من السنة تناقلته الأجيال من بعده. وتستمر الحياة بعد النبي صلى الله عليه وسلم، ويتعاقب البشر جيلا بعد جيل، ما بين محسن في عمارة الأرض ومقصر ومسيء، ويريهم الله آياته في الآفاق، ويصرف الأقدار ويقلب الليل والنهار، وينعم على الناس باكتشافات واختراعات، ويخلق ما لا تعلمون. كتب الله للحياة الدنيا نهاية محتومة، وجعل لفنائها واقتراب الساعة أشراقا وإنذارات تذكر الناس بالنهاية المشركة، وتعطي للخلق فرصة للإحسان. وفي لحظة سيسمع جميع الخلائق صيحة كونية. في ذلك اليوم يفزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم تأتي نفخة الصعق عندما ينفخ إسرافيل في الصور نفخة فتفنى الأجساد، ولا يبقى إلا الله، فهو الحي الذي لا يموت. إنه مستقبل آت، يقول لكل عاقل: الدنيا قصيرة فاستثمرها، واسعى فيها بهمة وتفاؤل، اترك بصمة إحسان في الحياة، ولا تتوقف عن العمل المثمر. قال صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم تسديدة فليغرسها. والموت ليست نهاية، هناك حياة أخرى وهي حياتنا. فنتعرف على تلك الحياة وبعض قصصها في اليوم القادم. تفضل معي. يأمر ربنا جل وعلا إسرافيل أن ينفخ في الصور نفخة البعث، وفي أقل من طرفة عين تتشقق الأرض فتخرج الأجساد تدب فيها الحياة. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. قال صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولدم ولا فخر، وأنا أول من تنشق الأرض عنه يوم القيامة ولا فخر، وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر، ولواء الحمد بيدي يوم القيامة ولا فخر. وننتقل إلى القاعة القادمة والتي نسمع فيها إلى قصة الشفاعة العظمى الخاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم. تفضل معي. يجمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد،
ويبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون، فيأتون آدم عليه السلام، ثم نوحا، ثم إبراهيم، ثم موسى، ثم عيسى عليهم السلام، وكلهم يقول نفسي نفسي. ثم يأتون محمدا صلى الله عليه وسلم. قال: فأنطلق فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لربي عز وجل، ثم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي، ثم يقال: يا محمد، ارفع رأسك، سل تعطى، واشفع تشفع. فأقول: أمتي يا رب. فيقال: يا محمد، أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة، وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب. يتجلى الله الجليل الرحيم ليحكم بين الناس ويفصل بين الخلائق، وتأتي الملائكة فتتراص صفوفا، وتوضع موازين العدالة، فلا تظلم نفس شيئا، وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. يشاهد كل امرئ ميزان عمله، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال الله تعالى في الحديث القدسي: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على. وتدعوك لتكون فردا منسجما مع الخلائق في كون الله المسبح بحمده. Thank you.